صباح الخير يا جماعة. النهاردة هعمل فيديو بمناسبة البوست والصورة اللي أنا حطيتها على الصفحة بتاعت الفيسبوك بتاعتي. ناس كتير سألوني أسئلة عن الفطار، أنا بفطر إيه. اللي أنا هتكلم فيه دلوقتي هو فطاري أنا. وطبعا ده يفرق عن فطار الناس العادية اللي عايزة تخس مثلا، او حتى البودي بيلدرز، لان انا في مستواي يمكن اعلى شويه، فالكميات بتاعتي بتبقى اكتر من الناس العاديه اللي بتروح الجيم، او حتى الناس العاديه اللي ما بتروحش الجيم. فطاري انا عاده بيتكون عن 300 جرام رز بسمتي، 5 بيضات، كوبايه القهوه، وباخد فوقيها كمان بروتين شيك مع اوتس اللي هي الشوفان اظن بالعربي. آم، وده بيساوي نسبة بروتين، التوتال بروتين بيبقى من البيض الستة في 6 أو 7 جرام بروتين في 35. وبعدين باخد تقريبا حوالي 30، 27 أو 30 بروتين تاني من الواي نفسه. فده بيساوي معدل تقريبا حوالي 55 جرام بروتين لأول وجبة ليا. وأنا باكل حوالي ست وجبات في اليوم، ساعات 7، فنسبة البروتين اللي بدخلها في جسمي في اليوم من 300 إلى 350. بالنسبة للكربوهيدراتس، الرز بطلع منه بحوالي 60 جرام كربوهيدرات. ومن الاوتس اللي في الواي المعين ده جديد نازل على bodybuilding.com، بيبقى حوالي 75 الى 80 جرام كربوهيدرات. القهوة بتاعتي مش بحط فيها لبن، او مش بحط فيها كريم خالص. بحط الباودر، بيبقى ما فيهوش لاكتوز، لان انا حساس للاكتوز واللبن. فلو انتوا كمان حاسين للبن ما تستخدموا، وانا انصحكم اصلا ان العلم اثبت ان اللبن ده مش حاجه طبيعيه ان الواحد ياخده في سننا يعني. وبس. اما بالنسبه للناس طبعا بتقلق من الكوليسترول اللي في البيض، يا جماعه الريسنت ستاديز والابحاث الجديده اثبتت ان الكوليسترول اللي في البيض ملوش اي علاقه بالكوليسترول بتاعنا. اولا انت جسمك هو اللي بيعمل الكوليسترول، مش من الاكل اللي انت بتاكله. فالكوليسترول اللي في جسمك ده عاده بيبقى جيناتكس، بيبقى وراثي. فانت تبص على والدك ووالدتك وتشوف الكوليسترول بتاعهم هم عامل ازاي. لو الكوليسترول بتاعهم كويس يبقى انت you have nothing to worry about، وما تقلقش، وكل 3 بيضات في اليوم عادي جدا يعني. لو عندك فاميلي هيستوري او تاريخ في عيلتك ان الكوليسترول عالي، اللي انا انصحه مش ان انت تبطل بيض، لان الصفار اللي في البيض فيه فيتامينات مهمة جدا. اللي انا انصحه ان انت تبطل لحوم حمراء اللي هو الريد ميت، وخليك في اللحوم البيضاء اللي هي زي التركي تشيكن. كل الكلام ده ابعد عن البروسيسد ميت. بروسيسد ميت ده 100% ارميه في الزباله. معرفش يعني ايه بالعربي، اظن اللي هو زي اللانشون والحاجات اللي هي بتبقى تتباع في اكياس بلاستيك دي ارميها خالص، لان دي من اكتر الحاجات اللي بتسبب سرطان في الجسم يعني. نوع اللحوم ده ما بيخشش البيت عندي. اخر حاجه عايز اوضحها هنا في المكملات اللي عندي. يا جماعه المكملات مهمه جدا. حتى لو انت مش بترفع اثقال، لو انت عاوز تخس، او لو انت عايز تمينتين هيلثي بودي، جسم سليم، في حاجات معينه لازم تاخدها كل يوم. من الحاجات دي طبعا غير الاوميجا 3. انا مش باخد اوميجا 3 عن نفسي، لان باكل فاتس كتيره كويسه، منها الصفار بتاع البيض زي ما قلت باكل 5 في اليوم. باكل افوكادو، باكل الموندز. فكل الحاجات دي انا باخد منها الجود فات بتاعي. اما لو انت ما عندكش وقت انك تاكل الحاجات دي، فلازم تاخد اوميجا 3، لانه مهم جدا للصحه ومهم جدا للعقل برضو. الترميريك ده نوع من الهربس، ومهمة جدا لتخفيف الأورام اللي في الجسم.
انت جسمك كتير واكلاتك كتيره من اللي انت بتاكلها بتسبب اورام. منهم كربوهيدرات كتيره انت مش بتاخد بالك منها بس بتزود اورام. قصدي اورام مش اورام سرطانيه، قصدي اورام اللي هي زي في المفاصل، اوجاع في ظهرك، في رقبتك، اللي هو اسمه انفلاميشن. الترميريك من احسن حاجات اللي بتخفف انفلاميشن في الجسم. فيتامين سي طبعا ده بينزل، اول حاجه بيعلي الاميونيتي بتاعك، جهاز المناعه عندك بيعليه بيقويه. واحد زيي في حجمي بياخد 5 جرام فيتامين سي في اليوم. للناس العاديه انا انصح بصراحه ما بين 2 و3 جرام في اليوم. ودي نصيحتي طبعا. في ناس يمكن ما تتفقش معايا، بس انا بالنسبه لي انا كرياضي لما باخد نسبة أقل من الفيتامين سي في اليوم بحس إن أنا معرض أكتر إن أنا أعيا، بالذات أنا عندي عيال وبيروحوا الحضانة وبيجيبوا كمية قرف في البيت مش طبيعي. مغنيسيوم وزنك. زنك يا رجالة مهم جدا قوي، بالذات لحياتك الجنسية يعني. على الأقل 50، أقل حاجة 50 ملي جرام ل 70 في اليوم. والمغنيسيوم مهم برضه قوي لتريح العضلات، وبرضه بيساعد على النوم على فكرة. مغنيسيوم خد من 250 إلى 500 ملي جرام في اليوم. 500 كويس. وطبعا المالتي فيتامين اللي تاخده مع الفطار. الحاجات المغنيسيوم والفيتامين سي تاخده في نص اليوم او في النهار او في اخر اليوم. والفيتامين سي تقسمه على الوجبات. الصبح تاخد المالتي فيتامين بتاعك بس، فمع الفطار بتاخد المالتي فيتامين. الفيتامين سي بتاخده مع وجبات بتقسمها مثلا جرام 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 لو هتاخد 3 جرام. والمغنيسيوم والزنك والبنات يا بنات كالسيوم مهم قوي لعظامكم. انصح حوالي 1000 ل 1000. فاي هوب الفيديو ده ساعد. وطبعا اللي يساعد اكتر للتخسيس قبل الوجبه زي دي تلت ساعه كارديو على جهاز عجله الصبح.